اليوم معنا منذر اخونا من العراق جاي يجرب معنا الباراجلايدنج. منذر كيف زعان كيف المعنويات؟ لا هيك محمس اكيد. هلا رح نتجهز الفوال هون ورح نطير فوق غابة غسطة والمدينة ورح نطير فوق البحر، رح نطير فوق 3 محلات كتير حلوين. الرحلة من هون لتحت تاكل بين الربع ساعة و18 دقيقة حسب الهواء. فينا نعمل تريكس، فينا نعمل حركات، فينا تقرب شوي، فينا نعمل ممكن كمان يعني نسوق الزبون كمان يكون هو البايلوت، نعطيه شوية مجال خليه يجرب الفكرة. وكنا حابين نورجيكم من فوق الجو كيف رح يكون. نحن هون بتيك اوف غسطة، اوكي، في كذا لوكيشن تيك اوف بلبنان. اليوم انتم موجودين بغسطة، علوة تقريبا 750 عن البحر، اوكي. منطير من هون منروح سوق حريصة، منروح جونية فوق البحر، بنرجع منغط بالمعاملتين بجونية. في كذا تيك اوف، في بمزيارة بالشمال، في بأهدن بالأرز، في بددة بالكورة، ايام منطير بفريا. فريا لوكيشن كتير حلوة، بس كتندم تندم يعني كباسنجر اذا بدك احلى منطقه واحلى فيو واحلى منظر هو بغسطة، محل منا موجودين نحن اليوم، لانه بيجمع بين الجبل، بين جمال الطبيعه، وبين البحر، وبين الارض، وبين دخيل اسمها سيدة حريصة. هي اللي حميتنا يعني. شفت الاجواء وراي قديش حلوه. انا كنت بفكر انه في واحد بارابونت، واحد بياخذ موعد وبيطلع وما في حدا. اسم الله عم بيطلع واحد كل 5 دقائق ماكسيموم، يعني مثل كانه طيارات عم بتغط بهيثرو. والحلو انه اجانب كتير، ثروه عراقيه، في من كل الجنسيات، كله بيجي تشوف هذا المنظر الرائع رائع. يس، من غسطة بنطلع من هون تقريبا 18 دقيقة، المنظر بياخذ العقل، وعم بيجوا من كل بلدان العالم بأمان، يعني كتر خير الله اليوم ولا مشكل. يعني احنا جمعتنا انا وياك بالكشافة اكيد. بعتقد واحد يكون من هالقد 30 سنة من 30 سنة واحد يكون هالقد ادفنتشرس، يكون هذا بحب المغامرة، بده يكون تعلمها شي محل. هيك نبلش من الاول. نشيل تواضع على جنب. اوكي. كيف بلش هذا السبور بلبنان؟ قد ايه صار لك بهذا السبور؟ وكيف صار هالقد بهالفترة فينا نقول مشهور او كثير على الموضة؟ هلا بلشناها بال 92، يعني كنت انا بعمل ستاج بفرنسا بجبال القلب. شفت كان هو منه قديم كثير بارابونت اوريدي هونيك بالثمانينات، يعني تعلمتها هونيك وجيت على لبنان تعمل مزرعه. انا داري زراعه، جيت عم بعمل مزرعه هون ما زبطت المزرعه، بقى صرت جرب طير. كان معي بارابونت صغيره جبتها معي يعني، بس ما كان عندي شيء خبره. صرت جرب بليسا وهون وبفريا وهيك. شفت انه كل اصحابي يقولوا لي علمنا اصحابي لازم سكوت يعني. بقى صرت اعلمهم من ورا ما فكش كان واحد ايده هيك قلعنا. ورجعنا بعدين شفت انه في دوموند، رجعنا عملناها شوي اكثر اورجانيزي. عملنا استاجات اكثر افونسي بفرنسا، واجا ناس هون ساعدونا، وليك صارت يعني لعبه بلبنان. البارابونت اول شيء كثير مشهور، بس كثير مشهور بالعالم انه في بلبنان بارابونت يعني. عم شوف في من العراق، في من مصر، في بس حتى من اوروبا يلي هي مثلا سويسرا وفرنسا اللي احلى محلات البارابونت، لما بيجوا بيعملوا هيدا الفول بالذات بيقولوا واو من احلى فولات عندهم، لانه قليل لتشوف هيك الجبل هالقد عالي وهالقد قريب على البحر، وبالذات الوقت نقطع فوق مدينه جون يعني. ما لما رح تطير رح تشوف قد ايه حلو المنظر. عندي 100 سؤال بس خلينا نعملهم باختصار. اليوم 18 دقيقة تقريبا، هل هو كافي منيح يعني؟ ليك الوقت يلي بالجو غريب، كلهم بيسالونا قد ايه بنضل وفينا نضل اكثر وهيك، بس الوقت اللي بالجو مع كل الخبره عرفنا ما بأثر بالمره على الاكسبيرينس. يعني اذا عملت فول ب5 دقائق او اذا عملت فول بنص ساعه، تقريبا الاكسبيرينس هي ذاتها، تيك اوف والمنظر اللي عم بتشوفه واللاندنج. واذا بتضلك كثير كمان شوي واحد بيتعب طول الوقت بالجو. هلا اكيد ما بنعمل فول 5 دقائق لانه حرام، هو المعدل 15 دقيقه اتس اناف، لانه فينا نقطع تحت حريصه ونرجع نقطع فوق جونية ونوصل عاليين على البحر 800 متر يعني او 700 متر فوق البحر. قديش سيف؟ ليك تريح الناس سيف. اوكي ليك لازم تعرف انه بالتاندم اللي عم نعمله ما في ولا اكسيدون كبير صار من وقت ما بلشنا لهلا. هلا مثل كانه مثلا موتو، فيك انت تتعلم على الموتو، فيك تضلك كل حياتك عم تعملها سيف، بس فيك انت كمان تخوت يعني حسب انت شو عبالك تعمل بهاللعبه. بس مثل ما عم نعمل هون ناخذ ناس، الماكسيموم اللي بيصير اذا عم تطلع وبتشوف انه على التيك اوف شخص مثلا ما يركض كثير او يكون الهواء خفيف او هيك يزحطوا على التيك اوف. اذا زحطوا على التيك اوف مثل كانك مثلا على البسكليت زحط او كذا، ليك فيك تتجلوف يعني كنا بنضلنا هيك، بس انه ما بيصير شيء كثير كبير.
كل البيلوتيه معهم باراشوت دو سكور، كل البيلوتيه كثير عندهم تكنيكمون كثير عالي صار، لانه عندنا كثير دوموند بلبنان بنضل نطير. هو النومبر دو فول او الساعات الطيران اللي بتاثر كلهم عندهم كثير اكسبيرينس يعني. ومثل ما بتشوف ليك انا في عم يجي ناس يعملوا بارابونت حتى هن يعني بحياتهم ما كانوا مفكرين حيعملوها، يا ما بيقدروا يركضوا يا وزن عالي يا كذا، وعم يقدروا يطيروا بكل شروط الامان يعني. بيوتيفول. الفواليت مثل ما شايف اول شيء بنجرب نخلي الفواليت على طول يكونوا حالتهم منيحه وجديده. بدا النوع مع الوقت هلا من التسعينات لهلا عملوا نوع فواليت كثير سيف، يعني التيك اوف فيهم هين وهن بالجو كثير سيف. اول ما طرنا كنا مثلا ما نقدر نوصل على البحر، هلا بنوصل على البحر عاليين كثير، فكل شيء عم يتغير. وحتى التيك اوف هلا الاطلاع رح تشوف الديكولاج صار كثير سهل بهودي. مشان هيك كل البايلوت اللي تعلموا من زمان بلاقوا هلا العيد يعني بهالفواليت الجديد. لما بنعمل له البريفنج للشخص بنقول له انه اهم شيء ما بده يقعد على التيك اوف، لانه نحن ما معنا دويليب وما معنا موتور. الطريقه الوحيده لنعمل اقلاع سليم هو انه الشخص يركض معنا، واذا ركض كل شيء بيكون كثير منيح. تعي هيك ايدي مريم رح تكون من هون تحت هيدي. سوري ايدك هيك اوكي بتحسي حالك مزعوجه، بس اول ما نطير هو كلهم بيعلوا، اوكي ما بتقعدي حاسه فيه. كمان